مهرجان القهوة والشاي. وين؟ مجمع النخيل. تعالوا نشوف الأجواء، شوف العالم متونسة. لاله أنا عن نفسي متونسة، الأجواء تخبل، العوائل تخبل ما شاء الله، والله يديمها على بغداد وعلى العراق وعلى الجميع بإذن الله. شنو اشتريت هنا؟ شنو شربت؟ شنو أكلت؟ سموذي. منين؟ يشبه من رضا علوان. من رضا علوان. طيب حبيته؟ ايه. صدق الصدق ما عليك بيهم، مو عبالك هم يصوروني يعني الصدق حبيته لو لا؟ اي والله. زين الحمد لله. تمام، شكرا حبيبي. شلون هالاجواء؟ تخبل، حلوة. حلوة؟ حبيتوها؟ شنو جربتوا تشربون تاكلون هنا؟ شاي. شاي حلو. شاي كلش الشاي. طيب. جماعة الشاي ربع. We're good. Yes، جماعة الشاي احبهم انا، اهل الشاي احبهم. ازدحام رضا علوان. Hello. السلام عليكم. شلونك؟ شو اسمه؟ ايش راح تشترين؟ اشتريتي من رضا علوان؟ شنو راح تشترين؟ ايس كريم. ايس كريم، شنو الطعم اللي تحبينه؟ نوتيلا. تريد ايس كريم؟ من رضا علوان؟ اي والله. اي والله صحيح. والله. اي واخيرا سمعنا. اي مشكور حبيبي. شلونك خاله؟ بعد قلبي منورة المكان خاله. يخبل المكان. شنو رايك بالاجواء؟ لا كلش حلوة. حلوة. هاي اول سنة لو ثاني سنة تحضرين؟ أول مرة إن شاء الله. شنو بالعادة تطلبين من رضا علوان؟ هي القهوة كل مرة القهوة. نشربها هناك بمسواق، ما جايين يعني مهرجانات. اي طيبة حتى هنا. نشتري من عندها البيت، كلش طيبة. الف عافية واستمتعي خاله بعد قلبي. خلصنا، شفت الاجواء؟ فره سريعة، ما قدرت اصور لكم هواي، يعني ما تخيلون الازدحام. وهي بن رضا علوان والقهوة الطيبة والشاي.